احنا الاولى اللي بدينا بها تاع بوجلال، تاع لازاري القرارات تاعها راهم واجدين، كامبو قرارات تاعهم واجدين، تسخيرات نستنوا في بعض الاوامر اللي ça nous dépasse، عندها امور امنيه، وعلى حساب المعطيات اللي عندي راهم جايينها. ترى رانا فوق ال 140 و 150 للاخر، بالاضافة للتسخيرات اللي les autorisations تاع اللي كل واحد روحه مشتت في جهة واحدة اخرى، يعني على ذيك التجمعات السكنية الفوضويه، وان شاء الله تكون فيها عمليات هما ولا informel، même l'informel اللي راهم في الطرق.